كل شغلكم شريعة. الأنانية عم تخرب كل العلاقات. ما تحمليها ذنب هي ما ألها فيه. كل واحد بده مصلحته، وبالآخر مين رح يكون الربحان؟ كله عم بيصير لمصلحتنا. ما معي فلي، احسن ما حدا يجي يشوفك. اعطيني بفل. بدك تحكيها اليوم يعني اليوم. بين كل هالبنات ما نقى غير هالشرشوحة المرتة. صمت الحب. بدي منك شوية معلومات. يوميا بعد الأخبار على LBCI وال LDC.